قال لك اسمع، روح جيب متابعينك وتعال. يلا من شقد التكبيسه غلبت كفيلك الله لو رد على المخالف وزجر غيره. تعال شباب، دك تكبيس نار، تكبيس نار يا ابطال. العب، عندك داعمين لو لا؟ شفت ابو شاهين اسم، ومين ما تروح اطلع لك، مين ما تروح اطلع لك. تكبيس نار يا ابطال. شنو رايك كرار ابو حيدر؟ شباب در بالكم ترى مقنبرين. كرار ابو حيدر در بالك ترى بذاك مقنبرين هنا جماعة. شباب من 30,000 شاربك ازين اليوم. تعال تكبيس نار يا ابطال. شباب دز 3000 نقطة، دق لا تخلي يا شباب، لا تخلوا يا ابطال. تفضل استاذ. شفت؟ بس تكبيس شباب، بس تكبيس. يلا ابو شاهين راح يفوز شباب، در بالكم راح يفوز. تفضل. كفو حبيب قلبي. لا تطلع، لا تسوي صوت، لا تسوي صوت. تعال اتهم كتمك، خله كتمك. يلا يلا شباب، لا تعطوه مجال، لا تعطوه مجال، ترى عنده داعمين هو، هذا حسابنا جديد شباب، لا تعطوه وجه. كبس وشير، كبس وشير. من فاز؟ بعدها ما خلصانه الجولة شباب، بعد لنا دقيقتين و33 ثانية. لا تعطوه مجال يا شباب، در بالك ترى جماعتهم قنبرين. الدقائق الاخيرة ما العب، ما العب على الثواني الاخيرة. من هسه يبدي اللعب شباب، لا تعطوا وجه، مقنبر يا ابطال. كبس وشير، كبس وشير يا شباب، كبس وشير يا شباب. بعدها ما خلصانه الجولة، عندنا امل، عندنا امل لردع المخالف وزجر غيره يا ابطال. تعال كفو كرار ابو حيدر، شد تكبيس يا شباب، تكبيس نار شباب. من هذا القلب دز، من هذا القلب، من هذا القلب شباب، تكبيس نار يا ابطال. لا تعطي مجال شباب، لا تعطي مجال. ان الجولة يا شباب. شد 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 شد، الك الجولة، الك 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 الك. تعال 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 شباب، هنا تكبيس نار على هذا الحساب، تكبيس نار. كفو يا شباب، من هذا القلب، من هذا القلب دز. شباب تعالوا على هذا الحساب، الكل يتابع، رحمة على والديكم، الكل هنا نتابع. تعال تابع، كبس شير، تعال تابع يا بطل. در بالك الثواني الاخيرة كرار ابو حيدر. تعال على هذا الحساب يا شباب، تعال على الحساب الثاني. شد كفو.